غتكونوا عقلتوا على المشكل اللي وقع لامام عاشور لاعب ديال الاهلي المصري مع المدرب ديال الاهلي المصري، واللي خرج من بعد منه الخطيب رئيس الاهلي وعاقب امام عاشور تقريبا بشي 60 مليون مغربيه، وانه ما يلعبش ثلاثه المقابلات. ومع ذلك راه امام عاشور كيتعتبر من افضل اللاعبين في الاهلي المصري، واللاعب اللي عنده عروض كبيره في اوروبا وفي الخليج، واللاعب اللي حاس براسو وعنده واحد الايجو اللي عالي. ولكن مع ذلك ملي دار داك المشكل، رغم انه النجم الاول ديال الاهلي المصري، لكن ما عقلش عليه الرئيس ديال الاهلي المصري. هذا الشيء هذا اللي كيبين لك بين رئيس الاهلي المصري، واجي شوف لينا الرئيس اللي عندنا حنايا سي عادل هاله. اللاعبين كلها كيدير اللي بغا، كيجروا في رجليهم، ما كيقدموا لا اداء لا والو. لعابه اللي بغى شي حاجه كيديرها، بغيتي تلعب في الوسط تلعبوا، بغيتي تصنت للمدرب تصنت ليه، ما بغيتيش تصنت ليه ما تصنتش ليه. اللعابه مدابزين مع بعضياتهم. ولا مره شفنا الرئيس ديال فريق الرجاء الرياضي انه كيعطي شي انذار ولا انه كياخذ شي قرار في حق شي لاعب، رغم ان هاد اللاعبين هادو ما يسووا حتى النص ديال الرجل ديال امام عاشور. لكن هذا اللي كيبين لك الفرق بين الرئيس، ملي كيكون عندك رئيس قوي ورئيس ذو شخصيه ورئيس اللي متحكم في زمام الامور اداريا وتسييريا وما كيعقل حتى شي واحد وكيعطي قيمه للنادي ديالو، ومن بين الرئيس اللي كاع ما مسوق جاي باغي انه غير يقضي غرض وما عارف شنو هي القيمه ديال الفريق اللي كيسير فريق كبير كفريق الرجاء الرياضي. هذا كيبين لك القيمه ملي كيكون عندك رئيس قوي كيفاش كتكون النادي والتسيير ديالو، وملي كيكون عندك رئيس ضعيف كيفاش كيكونوا النتائج ديال النادي ديالو. فرق كبير شتان من بين رئيس واعر ومن بين رئيس هاوي. سي عادل هاله، سي عادل هاله بزاف ديال المشاكل كاينه في الفيستير من بين اللاعبين، ما عمره قدر انه يدير اجتماع بين هاد اللاعبين وانه يحضرهم ويقول لهم ان فريق الرجاء الرياضي راه كبر منكم وراه هو اللي خلق لكم السميه، واي حاجه تعاودت بحال هكا راه ما غاديش نعقل حتى شي لاعب، وغنضربكم في لي سالير ديالكم وغادي ندير عقوبات. من حقك انك دير عقوبات كما حتى هما ملي كيوصلوا لي سالير ديالهم كيبقاو موركين عليك وكيخرجوا في عينيهم. حتى هما ملي ما يقدموش اداء كبير وملي كيديروا مشاكل حتى انت من حقك انك تعاقبهم اصاحبي عادي. هادشي هذا اللي كيبين لك المستوى ديال هذا الرئيس هذا. الرئيس اللي ما قادرش انه يتحكم في زمام الامور، ما قادرش انه يتحكم في الفيستير، مشاكل بين اللاعبين، اللاعبين ما كيتصنتوش للمدرب، المدرب حتى هو عنده مشاكل كبيره مع اللاعبين. المقابله اللي خلت تبين لنا بزاف ديال المشاكل بين الزنيتي وبين الزرهوني، بداو شادين في الهضره في التيران. هذا الشيء هذا كيبين لك ما يقع في فريق الرجاء الرياضي. راه ماشي ديما المشكله كتكون في اللاعب ولا في المدرب، راه ممكن انها تكون في الرئيس، وهذا الشيء هذا اللي واقع في فريق الرجاء الرياضي. لان المشكل الكبير كاين في تسيير فريق الرجاء الرياضي. رئيس اللي كيعرفوه اللاعبين انه ما قادر على والو، انه ما عندوش الشخصيه الكبيره. اللاعبين اللي ولاو كيتحكموا هما في المدرب وكيتحكموا في الرئيس وكيخرجوا عينيهم فيه. سمسار اللي ولا كيسلف الرئيس، سمسار اللي ولا كيجلس مع الرئيس، سمسار اللي ولا كيفرض على الرئيس شكون اللي تخلص وشكون اللي ما تخلص. ولا ما خلصتش اللعابه اللي تحت القياده ديالي غادي نقول لهم انا بقى يجروا لك رجليهم في التيران ولا ما يلعبوش لك، ولا انهم يقولوا لك اننا مضروبين. هذا هو الفرق ملي كيكون عندك رئيس اللي قوي كسي محمد بودريقه اللي كيتحكم في زمام الامور، اللي كيبان لك ديما هو اللي كيتحمل المسؤوليه الاولى، عاد كيهبطها للاعبين عاد كيهبطها للطاقم التقني. لا، في العوده ديال السي عادل هذا ديما كيحاول انه يبعد عليه العافيه، يقول لك راه المدرب اللي عيان، راه اللعابه اللي كيجروا رجليهم. لا ماشي اللعابه، اللعابه انت اللي كتحمل المسؤوليه ديال داكشي اللي كيقدموا، لانك انت هو الرئيس. الا ما كانوش هاد اللعابه هادو قد فريق الرجاء الرياضي، ولا ما كانوش كيقدموا الواجب ديالهم، ولا ما كانوش كيقوموا بالمهام ديالهم، انت اول واحد خصك انك تخرج فيهم عينيك، انت اللي خصك انك تعاقبهم، انت اللي خصك انك تحاسب معاهم. لانهم هاد الناس هادو راه غير خدامين كيجيو انهم باش يتوشيو الصالير ديالهم، راه ما كيهمهم لا فريق لا والو. راه قليل من اللعابه اللي كيهمهم فريق الرجاء الرياضي والسمعه ديالها كيهزوا الهم من الجماهير. اما المعظم ديالهم راه جاي داير فريق الرجاء الرياضي كوظيفه، كيسالي العقد ديالو، كيدي ديك البركه، كيمشي انفيستيها في حوايج اخرين، ما كيهمو لا جمهور لا تاريخ الفريق لا والو. ولكن انت كرئيس انت اول واحد غادي يهز الهم القيمه ديال الفريق وايضا التاريخ ديالو والجماهير ديالو. لكن انت ما هز الهم حتى حاجه، وراسك ما هزش ليه الهم، عسى كنتسناوك انك تهز الهم الفريق الرجاء الرياضي. لهذا كنقول ان المشكل العويص والاكبر كاين في فريق الرجاء الرياضي، راه هو التسيير، راه هو رئيس فريق الرجاء الرياضي سي عادل هاله. فريق الرجاء الرياضي كبير عليك بتاريخه، بلعابته السابقين، بمسيرين السابقين، بانجازاته التاريخيه، كبير عليك بزاف. لهذا كنتمنى ان تحط دوك السويرتات ويمشي الله يسهل عليك. عارفين ان دابا الظرفيه ما موالماش وما غاديش تمشي، لكن كنتمنى ان في اخر الموسم تمشي بارك عليك، لان فريق الرجاء الرياضي لا يستحق رئيس بحالك. فريق الرجاء الرياضي يستحق رئيس اللي يكون كبير قد القيمه التاريخيه ديال هذا النادي هذا.